كوكو حبيباتي، صحة رمضانكم. جيتكم اليوم وجبت لكم الطريقة في تحضير هذه البقلاوة التركية. شوفوا لي كيفاش خرجت مورقة وطريقة تحضيرها بزاف سهلة. تبعوا معايا برك تعرفوا كيفاش ديروها. نحتاجو باكي من لاباط فيلو كما راكم تشوفوا تاع العائلة. نفتحوها كاملة بالطريقة اللي رايحة نوريها لكم ونغطوها من الفوق. بعد ما فتحناها وغطيناها كما قلت لكم نروح نجيب امول مدور كما هذا وندهنه بزبدة ذايبة. بعدها في هذاك المول نجبدو 2 ورقات من لاباط فيلو كما راكم تشوفوا نحطهم بالطريقه هذه. راني حطيتهم بالعرض وندهنو مليح بالزبده. بعدها نحطو عليهم 2 ورقات من لاباط فيلو مره اخرى. هذو راح نحطوهم بالطول. نكملو نديرو الزبده كما على الاول، ما تنساوش الاطراف. ونزيدو نحطو 2 ورقات واحد اخرين فوقهم بالعرض ونعاودو نديرو بين الزبده. وهذه رايحه تكون اخر ورقه رايحه ندير وحده برك نحطها بالطول مش 2 كما كنا نديرو قبيل، باش يكون عندي 7 ورقات لتحت و7 ورقات الفوق وما بيناتهم نديرو الحشوه. الحشو تاعنا عندي فيه 400 غرام تاع الجوز و400 غرام تاع اللوز محمص، رحيتهم مع بعضها. زدت لهم غرفه متوسطه تاع القرفه و4 مغارف كبار تاع الزهر و4 مغارف كبار تاع العسل. خلطتهم مليح مع بعضهم وحطيتهم هنايا. نعدلو الحشو تاعنا مليح بهذه الطريقه. والاطراف تاعنا رايحين نديرو لهم الزبده. نقعدو نديرو بين كل وحده ووحده كما راني ندير انا. بعد ما كملت درت الاطراف بالزبده نرجعوا لطريقتنا الاولى اللي كنا نخدموا بها. 2 ورقات حطيتهم هنايا بالعرض وعدلتهم مليح في المول. عادلوهم مليح على الاطراف كما راكم تشوفوا، زيروا عليهم ونديروا الزبده نفس الطريقه اللي كنا نخدموا بها على الاول كما قلت لكم. بعد ما درنا الزبده نجيب 2 ورقات تاوعي ونحطهم بالطول بنفس الطريقه، نزيروا عليهم مليح على الاطراف. وهنا عندي 2 ورقات رايحه نحطهم بالعرض.
درت الزبدة تاعي ورايحة نحط اخر ورقة بالطول كيما درت في الطبقة الاولى. اخر وحدة ديما نديرو ورقة واحدة ما نديروش زوج كيما راكم تشوفوا، راهي غير وحدة. عدلتها مليح على الاطراف ودرت لها الزبدة كيما العادة. راح يكون عندنا 7 ورقات لتحت و7 ورقات لفوق وبيناتهم كنا درنا الحشوة. هنا انا كنت قصيت الاطراف تاعي بالمقص ودرت لهم شويه تاع الزبده كما راكم تشوفوا. وطريقه التقطيع انا درتها على شكل مربعات وندخلوها على فرن مسخن من قبل. شعلت عليه غير من تحت حمارت وزدت لها من الفوق. بعد ما نخرجوا البقلاوه تاعنا من الفور وهي سخونه نديروا لها كميه تاع العسل اللي كنت ذوبت ودرت له 2 مغارف كبار تاع مزار نشربوها مليح بالعسل وهي سخونه. للتزيين انا زينتها بالفو بيستاش هذايا في النص، بين كل حبه وحبه درت شويه برك في النص راح يعطينا لون ومنظر بزاف باهي. طريقه تحضير البقلاوه التركيه هذه بزاف سهل، لازم تجربوها فيه. وهنا بعد ما حطيتها في صحن التقديم شوفوا كيفاش جات البقلاوه مورقه وبزاف هايله. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه تاع اليوم وما تنساوش تجربوها. خلوا لي رايكم البنات وهذا مكان. باي باي.